عندك عيد ميلاد وتريد العيد ميلاد يطلع ولا غلطه، اخذ هذا ال box وانا اشرح لك. مبدئيا هذا يسمونه ثيم عيد ميلاد خاص بالاطفال، يعني بالمختصر اذا اشتريت هذا ال box بعد ما راح تحتاج اي شيء خاص بالعيد ميلاد. هسه خلينا نشوفكم الاشياء الموجودة بداخل هذا الثيم. راح يكفي ل 20 شخص. ال box راح تجيك هاي المجموعه، خلينا نفتحها ونشوف شنو بداخل هاي المجموعه، شنو محتويات هذا ال box. بالبداية راح تكون زينه، عندنا عندي زينة تعليق هذا السهم، عندي اكواب وصحونه مال الكيك، طبعا تكفي ل 20 شخص. عندي box الخاص بالشاميه، عندي بطاقة دعوه اذا يحب الطفل يدعو احد اصدقائه، عندي بوكسات توزيعات، عندنا شوكات تجي وياها، عندنا اعواد، عندنا تاج زينة يتوزع على المدعوين للحفل، سكاكين مال تقطيع الكيك هم موجودة داخل هذا ال box. قصبات راح تكون موجودة اللي بداخله اقنعه بهذا الشكل، وهذا ال box راح يكون خاص لصاحب الحفل. تخيلوا كل هاي المجموعة الخاصة بالاعياد ميلاد موجودة داخل هذا ال box، وراح يكون سعره فقط ب 10,000 دينار. الاشكال المتوفر بهذا الثيم، طبعا بالبداية متوفر بشخصية سبونج بوب، بعد بشخصية دعسوقه، شخصية محبوبه الاطفال شخصية سبايدر مان، الثانية اللي هي باتمان، توفر ببنتين. شخصية مطلوبه عندي هي شخصية ماشا والدب، توفر بشخصية فروزن. شكل اذا كان العيد ميلاد فوق 15 سنه، يعني اذا عمرك 15 سنة وفوق كان يحب السيارات فهاي الشخصية له. ابنك او ابنك عمره سنة وسنتين فاخذي له هذا الثيم. وابو شوارب اخر شخصيتين باقيات.